اذا ما جربتوش خبز السانوج بهذه الطريقة راكم بزاف تراطو. خبز يجيكم هشيش ويجي خفيف ويجي لداخل مفشفش ومقطن. وصفه من اروع ما يكون، وصفه ناجحة 100%. راكم هبلتوني عليها في التيك توك وراسلتوني بزاف عليها، وهاني هبطت لكم الوصفة في القناة على اليوتيوب بالتفصيل، وراح ندير لكم الفيديو بما انه في التيك توك عجبتكم بزاف. حنهبط لكم هذا la vidéo اللي درت فيه récipient، درت كيله تاع السميد رطب، درت سميد موله ومغرف تاع السكر وزوج مغارف تاع خميره الخبز، ودرت زوج كيلات تاع الماء دافي نفس الكيله اللي كيلت بها في الاول، ومن بعد نطلع بال bras mixeur. كي تكونوا تطلعوا بال bras mixeur تخلوا حتى يتشكل فقاعات كي شغل خمر لكم يولي خفيف، ثم تحبسوا تقريبا حتى 4 دقائق 5 دقائق وانت تطلعي فيه حتى يتعمر بالفقاعات، وهذيك هي اللي تعطي لك النتيجة. درت زوج كيلات تاع السميد، عفوا زوج كيلات تاع الفرينة مقبلين، درت الملح وربع مغارف تاع الزيت، طلعتهم عجنتهم بال pétrin مده من 5 دقائق حتى ل7 دقائق. تحبي تعجنيها باليد فقط، استعملي تخبطي في يدك وتدخلي له الهواء. بعدها خليتها تخمر وجيت دهنت ال plan de travail تاعي بالزيت، وحطيت هذيك العجينة، خسرت لها الخمور، دخلت لها الهواء، قسمتها الى 4 خبزات كما راكم تشوفوا. جبت سنيوات اللي يدخلوا لل four بما انها طيب في ال four، درت papier cuisson دهنتها بالزيت قبل، ودرت سميد رطب، يعني رشه تاع سميد رطب، ومن بعد قرصتها ما درت لها والو من الفوق فقط بالزيت، ودرت لها حبه تاع البيض كاملة بشوية تاع الحليب ولا تحبوا القهوة. بعدها دهنتهم كامل بالبيض عفوا بالبيض، وخليتها تخمر. الا كان الجو عندكم بارد ديروها ال four تاعكم سخنوه وطفوه ومن بعد يكون دافي وديروها لداخل ال four وخلوها تخمر حتى تخمر مليح، وطيبوها في four مسخن مسبقا 180 درجه ربع ساعة باش تدخلوا ال four تاعكم. اهم النصائح ولا الخطوات راكم رايحين تلقاوها بالتفصيل في فيديو في قناتي، قلت لكم راهم هبط في قناتي على اليوتيوب. واللي قالوا لي ال ventilé ولا four ventilé طيبوا فيه، ديروا درجه الحرارة 170 وسخنوه من قبل 100 عفوا ربع ساعة من قبل، وطيبوا الخبز تاعكم راح ينجح لكم باذن الله. وصفه مضمونه وناجحة 100%. كاين بزاف اللي راهم يصوموا، وكاين رانا مقبلين ايضا على شهر رمضان المبارك. اللي عجبتكم الوصفة خلوا لي تعليقاتكم، ديروا لي j'aime، بارطاجيو الوصفة مع اصحابكم، وديروا حفظ للفيديو راكم رايحين تحتاجوه لشهر رمضان المبارك. قلت لكم وصفه ناجحة 100%. زوروني في صفحتي على الانستغرام وايضا في قناتي، واللي ماشي مشترك يشترك فضلا منه وليس امرا. سلام.